Football في الجزائر، واش نحكي واش نخلي؟ نتوما وين شفتوا ال championnat؟ يا عجبا، ال championnat الاول بعيد على الثاني ب 5 points. بصح انت ما على بالكش وعلاش. اه ربي. صباح الخير. نعم، صباح الخير. بعثني ال président. اصبر اصبر، président، هضر بالعقل خويا. بعثني ال président قال لي غدوه انت اللي راح تربيت لنا الماتش. ان شاء الله ان شاء الله. شحال راكم مفكرني في ال classement تو؟ Cinquième. Cinquième خو، risque cinquième، cinquième كنتو تلعبوا على هبطه خو، تخسروا تلعبوا على هبطه. انا شو معايا خويا، نمد لكم الماتش مهني 100%، تلعب على ال championnat. دوكا انت دبر راسك، و l'équipe adverse ديرها مليح في راسك، هم دايرينكم في راسهم، راي جاو ليا وهضروا معايا، سبقوا لي 50 مليون عربون باش نقول لك برك. هكذا. اي باش تكون على بالك. بصح الحق، وانت شحال تبيعونا هذا الماتش؟ 600. بزاف. بزاف، مريت mais انت مريت خو، prime de risque خو، ما شفتش ال arbitre هذاك هو يطلع قرباج ونحن نعارض، prime de risque خو، عبا كانوا يمرقولي، راني نضرب الحبس، انت ما تجيش بلاصتي، هذه هي خويا، وانا تلعب على ال championnat ودخل دراهم، إيه دوك تدير حسابك يا. يلا الحاج، هم عطوك 60. انا 70 تعطيني. روح اعطيني عربون ومن بعد ساهل. هاهم ليك الحاج، وروحنا ما خصوش ديرنا ها الحاج. ها ها ها. هاي. Déjà نقول لك حاجة، وسوسني، روح روح شد. هلا الحاج. يا خويا هضروا عليا، لازم اذا تهضروا عليا انا نونجاجي معاك، ما تهضروش عليا انا ما نونجاجيش. في ال journal يا خو قال هذاك l'arbitre هلكنا الدنيا باش واحد ما يشك فيا. يا خويا نيفيتي ال maximum. يا الحاج، حنا président تاعنا تعب ويحضر في الناس ويدير استقالة. انا الواحد دا au moins دراهم حليلين يدير بهم حجه. ان شاء الله امين، وادعي لنا كي دينا في الحجة، ادعي لنا ندو ال championnat. يا صحيت، راكم رابحين روح. Les joueurs تاع ال championnat تاعنا ولات الشيشة الدخان، عرفت normal، كاين الفوق الفوق. الفوق الفوق 500 مليون، واش تحب يديروا بها؟ عندهم الحق. هذيك هي 500 مليون بزاف. ايه زينو، اسمع، شوف لنا كاس صالون شباب على تاع البارح هذاك يا خو، الشيشة عيانه هذيك. واش من الماتش هذاك؟ ماتش هذاك خويا، انا رفدت الشاك ديالي يعني خالص، غدوه ندخل نلعب normal شغلك في الحومه. ربحوا نربحوا، واش دخلني انا؟ انا خلصت شريكي خلاص. اسمع، عرض لنا les amis ديالك، ها. خلاص خلاص. بيبي، ماذا بينا تجيبوا لنا الماتش غدوه ان شاء الله، حنا دوكا رانا نلعبوا على الهبطه، ماذا بينا تفرحونا خويا، رانا تاكلين عليكم. خوك داري يشمخ تريكو و sérieux في ال terrain، تكسرش كاع راسك، عمرونا التليفون. ماذا بينا دوكا كي تروح ترقد خويا العزيز. Bien sûr خو، واش تعرف هضر هادي، واش تعرف فيه خوك؟ المهم حنا l'essentiel تجيبوا لنا الماتش يا خويا العزيز، مازالونا هاد 3 points رانا تاكلين عليكم. يا خويا راك رابح، رانا رابحين، روح défiler، ابدا défiler. Déjà وحدهم قريبي شيخ، سحقيتني، راك ضيعت لي وقتي خويا، علاه عيط لي؟ هيا قول لي دوك. علاش يا وليدي تبهدل فيا في ال journal؟ نعطيك 500 مليون باش تضرب لي الكوكايين. ايه واش بيه هدايا؟ 500 مليون شتها غير في الكوكايين، ما شتهاش كي ندخل terrain 10 و capitaine ستادينوت، ما شتهاش كي نضرب طلوه يطيح ال gardien، ما شتهاش deux buts في الماتش. Négatif شيخ، ما جبتهاش كاع يتيك خويا. Déjà نقول لك حاجة، مارادونا باش دا coupe du monde، قول لي انت، انا والله ما نهضرها، قول لي. ما باليش انا باش جابها. كو كملها حشمان شيخ. كوكايين. Voilà، coupe du monde جابها بكوكايين. دقيقة وليدي، بصح هو جاب coupe du monde، جاب كأس العالم، تا كاس ما جبتهوليش. كاس ما جبتهولكش يا شيخ، والله غير فكرتني. ما نقدرش نهضر على ال football في الجزائر وما نحكيش على l'équipe nationale اللي في راسنا هي meilleure équipe du monde، بصح في الصح حقرونا صديقي، حقرونا. وروح روح يا بنزيما، اقسم بالله غير مهبول، هذه يلعب في ريال مدريد هذا. شنو الريال؟ والله ما يعرفونا كش دايرين خويا، ديرنا الجزائر 5 دقائق ويبدا الماتش. الله يهديك. تشوف الجزائر coupe d'Afrique يا خو، انا حنا نبدا نشوفها من la finale دايرة ندوها باينة يا خو، coupe d'Afrique ندوها. واش زيمبابوي 4 premier match 4 officiel. واسمك مع l'humidité والسخانه، زيمبابوي يعضوك منا يعضوك. دوك تشوف دوك تشوف. تفشيت دوكا 4. إيه كنت تقول لي شكون ماركو 4، والله غير يعضوك مني كي تجبدوه لك زيمبابوي. سخانه والله غير سخانه، ويزيد l'arrière droit هذاك ميت كاع، والله ما يدخلوش ماتش الجاي officiel. بصح نقول لك اقل ايمان شريكي، تونس زوج، تونس زوج، السينيغال باش ما نخافش نكذب 1-0. احسب مازالك تصوتي. العب خلاص. واش هيا critiquer، احسب لي هيا l'arrière droit. حبيت نسقسيك حاجة برك، هاد l'arrière droit تاع الماتش اللي فات au moins جاب بيناتي حبيبنا واسمو هذاك مندي. تمسخ وين يلعب؟ بيتيس. ماركا compte sur compte خويا، تمسخرش بينا. قال له غلام. faute تاعو غلام يا غلام هلكها يا. غلام وين يلعب؟ نابولي. انا شريكي في الحومه terrain صغير فيه 5 مترات، والله ما ننوي نرجع بالون من ال centre نخرجوا للترق يترتق وما نعطيش ال gardien بصح. ايوا واش حاب دير يا خو؟ بصح نقول لك حاجة، انا ندير فيهم confiance شريكي. اصبر تشوف calculatrice خويا. تونس عندها 3 points هكا، هايك 3 points. دوكا تيك حنا الجزائر normal حنا عندنا 1 point، نربحوا مع السنغال 4، السنغال 4 normal. السنغال دوكا ما يلعبوا على والو، qualif نربحوا 4 ونجوزوا. احسب شغل انا عند ال boucher حنا احسب. واش حبيبنا كابتك ولايتك خويا، من الصباح انت تحسب تقول ما انت اصلا avenir حياتك ما حسبت لهاش، تحسب لي انا في. نقول لك حاجة، انا من نهار اليوم يا خو فكرتني في الحسابات، نخلص 2 ملايين ونص خو، تريكو مليون. انا من نهار اليوم ni équipe nationale ni والو خويا، نخمم على روحي، نحسب روحي، انا نغلقها طريق ب les pneus، نشعل les pneus نقلبها. قلبها سوبرمان. Voilà خاوتي، لحقنا la fin تاع هاد l'épisode. ال football ان شاء الله ال football في بلادنا يتطور ويتقدم ويولو كيما بكري، وان شاء الله ندو coupe du monde تاع l'Afrique ان شاء الله. حاجة عيبات كيما هادوما coupe du monde تاع l'Afrique.